السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كي درتو مع الصحيحة؟ مزيان. كنت معكم واحد الطريقة ديال الكيكه كتجيب التقيوتات بالشكلاط والكركاع واللوز والزبيب والشكلاط. المهم نتمنى تجربوها. اللي شاف الفيديو ما ينساش واحد اللايك والاشتراك باش يوصلوا كل جديد. هذه هي الكيكه ديالي ونتمنى تجربوها. كتجي هشيشه ورطبه وفيها تقيوتات. ايوا نتمنى تجربوها يا رب. وما تنساوش واحد اللايك واشتراك باش يوصلكم كل جديد. على بركة الله، عندي الكركاع وعندي اللوز والزبيب. المهم اللوز والكركاع راني درتهم في الفران، صهدتهم شوية. عندي الشوكولا على حسب الذوق، اللي ما عندوش ما يديرهاش، انا غير التزيين. عندي جوج بيضات، جوج خمارات حمر، كاس ديال سنيده. عندي دانونه زدتها واحد شوية، هذه غير صغيرة، زدتها شوية ديال الماء، وكاس مع مرش ديال الزيت. وهادو نسبه للتزيين. نزيد جوج بيضات. صراحة هاد الكيكه زوينة، انا الوليدات ديالي ما كيبغيوش هاد التقيوتات، اللوز وال pistache داكشي ما تياكلوش، شوية في المسكوته كتعجبهم. ماما هذا هو دانون ديالنا، زدت شوية ديال الماء ديال ال vanille غير صغير، كاس مع مرش ديال سنيده. عندي 7 ديال المعالق اللي بغى يحسبهم، 7 ديال المعالق، كاس مع مرش ديال الزيت. نخلط هادشي مزيان تيتنسجم بيناتهم. باش شاف هاد الفيديو ما ينساش واحد اللايك ويضغط على الجرس باش يوصلوا كل جديد. المهم انا كنشارك معكم داكشي اللي تندير لوليداتي. الكاس الاول ديال العنبه ديال الفرص، جوج خمارات، كاس ونص ديال الفرص. المهم هادشي اللي هزات لي كاس ونص ديال الفرص. صراحة المسكوته كتجي زوينة، ديك النسمه ديال الفاني. مع دخلته للفران دابا هاد القشرة هادي خصها تحيد، يعني ما غتحيد لكمش كاملة، المهم غير شوية وصافي، غير باش ما تطلقليش هاد القشر ديالها. المهم انا غنقطعهم كاملين قطعات صغيورين، قطعات صغيرة، لا هما لا الزبيب لا كاوكاو لا الكركاع. المهم انا نقطعهم قطعات صغيورين. اللوز غنقطعوه هكا، صراحة هكا كيجيني ساهل. المهم انا غنقطعو حتى نسالي. انا قطعتهم. المهم هذه هي القديره اللي غندير فيها. غندير الكركاع. صراحة كتجي زوينة ونتمنى تجربوها لوليداتكم والدخول المدرسي، كيبغيو يديو معاهم شي حاجة. وهاد المسكوته كتجي الصراحة زوينة، فيها الزبيب فيها كلشي. المهم هادو اختياريين، اللي بغاها اللي ما بغاش ما يديرش. المهم انا غندير فيها هاد الشوكولا vermicelle، حبيبات ديال الشوكولاط. المهم تطيب ونوريها لكم ان شاء الله. طابت هكا كتولي. انا غنزوقها معكم. عرفتي في مكناس تبارك الله باينة غطيح الشتا، السما تبارك الله، بالصلاة على النبي. ها الكيكه ديالنا، ونتمنى تعجبكم. المهم انا التزيين ديالي، وانتم ديروا الشوكولا عادي ولا ما ديروش، ماشي مشكل. المهم هذه هي الكيكه اللي شاركت معكم، نتمنى تعجبكم وتعجب وليداتكم. راه جات هشيشه رطبه. الى فيديو واحد اخر ان شاء الله.